Déception نعم، قاصحه. Vraiment قاصحه. اخفاق في التتويج بلقب عصبه الابطال الافريقيه، تعادل ايجابي 1-1 امام فريق ماميلودي سان داونز. بقاو فيه الدراري مورا الماتش، ما نكذبش عليكم، بقاو فيه الدراري مورا الماتش، لانه كاينين شي وحدين اللي عطاو اللي عندهم زعما، وكاينين شي وحدين كانوا à côté de la plaque. واش الضغط ديال الماتش، واش كبر عليهم الماتش، ما عرفتش. Mais à un certain moment كتلعب فرقه بحال l'AS FAR، خاصكم كتقدر على هاد الماتشات، خاصكم كتقدر عليهم. والمدرب يلام في هذا الماتش، شكرنا تاعينا في ال parcours كامل، ولكن جات ال finale وطرا لي بحال سيميوني contre الارسنال، داخ داخ، ما بقى عارف ما يدير. شوف. ما فهمتوش انا سانتوس البارح في الماتش، والله ما فهمت الاختيارات ديالو ولا كيفاش بقى صابر على بعض اللعابه، وعلاش ما دخلش لعابه اخرين. واحد الوقيته مقعدو ما يخسر وما غامرش، صافي مشات Champions League صاحبي. دقيقة 75 اعتبرها صافي مشات ب1-1. لعب le tout pour le tout. مازال لي واحد ثلث ساعه، غيزيدني l'arbitre تحت 5 ديال الدقائق، مازال ثلث ساعه، tout est possible ديك الساعه. و à part كورفاتشي، je suis désolé الدراري، ما يمكنش دقيقة 80 بدا يخرج من ال terrain. كريم. ما يمكنش اصاحبي. انا autant que fanatique d'un club غنبقى مع فرقتي تيصفر l'arbitre ونبقى نشجع تيصفر l'arbitre، ولكن une fois ماركاو سان داونز راه ال terrain برد اصاحبي. ما فهمتش انا، والله ما فهمت la réaction des supporters، surtout اللي غادروا ال terrain اصاحبي، à part la كورفاتشي اللي بقى تسال الماتش. شوف كريم، هاي. انا نعطيك، شوف، انا خرجت ثلاثة الملاحظات في هذا الماتش، ثلاثة وغنناقشوهم مزيان من بعد. انا نقول لك النقطة الاولى هي ردة الفعل ديال les FAR من تماركا البيت الاولاني. بان بان فريق الجيش الملكي السيمانة كاملة من جايين من جنوب افريقيا وهما خدامين على انهم بيت واحد. بانت بانهم خدموا السيمانة كامله، لا mentalement لا في كل شيء، كانوا كيوجدوا على بيت واحد. الحاجة الثانية هي اللي دويتي عليها، دقيقة 75 ضاع بيلانتي الثاني. انا نقول لك اول مرة كنشوف في العالم انا تفرجت جمهور كيريب قبل من اللعابه. الجمهور كيريب قبل من اللعابه. الحاجة الثالثة اللي نقول لك هو ان فريق الجيش الملكي عنده فريق وعنده كل شيء باش يدي ال doublé هذا العام ويلعب finale العام الجاي، الا جمع هذا الشيء والناس ركزات بان راه مباراة ولا نهائي راه باقي غيتعاود 100 عام، راه كل شيء غيمشي والجيش غتبقى الجيش ولا finale ديال ال Champions League، ال Champions League غتبقى. ازدين. Oui، انا بغيت غير زهير اللي عنده، parce que غادي نطول شي شوية الا مازال عنده. لا، انا قلت لك دابا سميتو. زعما نوصل في حالك. لا لا، غطول شوية زين. انا قلت لك هاد المحاضرات من بعد غادي نناقشوهم. انا باش نكونوا واقعيين، بانت سان داونز ما عندها الامكانيات خير من الفرقة نتاعنا، باينة sur les deux matchs، au niveau du jeu، au niveau ديال كيفاش يلعبوا الكره، au niveau كيفاش يسيروا الكره في وسط ال terrain كيفاش. Alors انا غادي نجي لحاجة واحدة اخرى. الاولى هي الجيش الملكي، البطولة راه ماشي هي la Champions League. البطولة انت يمكن لك تلعب بواحد الطريقة والناس يعرفوك تلعب بديك الطريقة والناس عارفين les joueurs نتاعك، وواخا تكرر ديك الطريقة ديال اللعب نتاعك ما كاين حتى مشكل. Mais تجي تلعب la Champions League، c'est pas ماشي بحال جيتي وعطيتهم واحد الكتاب محلول وقلت لهم ها كيفاش تلعبوا. هما راه ما شوف، هما راه ما تيقراو الكره تا هما. ما يمكنش الجيش الملكي تجي تلعب avec des ailiers بحال اللي تتلعب ديما و sans avant-centre pur. ما يمكنش. Champions League راك ما يمكنلكش تلعب هكا. يمكن لك تلعبها على l'extérieur peut-être باش دير سميتو، ولكن ملي تجي تلعب تما، ملي تجي تلعب عندنا حنا في الدار، ما يمكنلكش تلعب هكاك. C'est pas possible، c'est pas possible تلعب اما حمودان اما فحلي. سميت ماشي ما لعبوش مزيان، مسكين فحلي راه دار ماتش. حمودان ما لعبش مزيان، فحلي لعب مزيان. خلينا نقول لك واحد الحاجه. نقول الامور كما هي خصها تكان. يعني دار ماتش كبير فحلي. فحلي، oui. عندك هو تو كارنيرو، اسمح لي غنحيدهم هنا نحطهم في القنت وغندوي على اللعابه الاخرين. وحدراف. فهمتيني، كون نجيو نشوفوا قبل البيت، حدراف قبل البيت، مورا البيت inexistant. شوف سليم في الاول الماتش لعب ça va. عندك ما يمكنلكش دير غلطات. بثلاثة les cartons jaunes في واحد الظرفية صغيرة وتبدا تلعب frein à main، الوادني دغيا دغيا، بحريمات دغيا دغيا، وباش juste après شي شويه. ما يمكنناش نلعبوا هكا. هما شو داروا لنا؟ هما فيكساو لنا la défense نتاعنا ديال مندي والوديني والوادني ب l'avant-centre نتاعهم، فيكساو لنا la défense ودخلوا فينا الخلعة تما. Alors واحد اخر هادي نجيب بغيت peut-être نحامي عليه شي شويه، هو حريمات. عنده ال capitaine حريمات، عنده عليه، غناخذوا وقتنا باش ندوي عليه، mais avant tout ça، si vous me permettez، غناخذوا الفاصل اشهاري منه la capsule festive، غنرجعوا لحريمات capitaine. ماشي حيت زقل بيلانتي غادي نلومو غير حريمات. حريمات ما كيتلامش بوحدو في الماتش ديال البارح. c'est vrai penalty كان مهم جدا، وحريمات بان في deuxième penalty، عاجي si j'ai raison ou pas، انه زرب باش يلعب بينالتي، دغيا مشى خد البالون، دغيا وقف تما، رغم انه كانت الهضرة فهمتيني وكان الرواج وال arbitre رجع للفار، ولكن هو كان زربان، كان باغي marquer deuxième but. ضربها مزيان، تبع ال goal، c'est un penalty. بادجو زقل بينالتي عادي، انا زقلت بينالتي عادي، كتوقع في كره القدم. ضربتي شي بينالتي انت؟ ضربت بينالتي. زقلتي؟ ضيعت واحد. زقلتي؟ زقلت واحد. عادي، كتوقع، كره هي هادي. كيبقى حريمات un des capitaines emblématiques ديال l'AS FAR، بغينا ولا كرهنا الدراري. حريمات نقدر ندوي عليه البارح انه البارح ما كانش في ال top forme ديالو، لانه كنا في milieu terrain. لا لا، allez le retour. ما كانش في ال top forme ديالو حريمات البارح. كان ناقص بزاف حريمات البارح، ماشي من عوايدو. ما عرفتش شنو كان واقع، واش الضغط ديال الماتش عز الدين، واش la pression اللي كانت عليه، واش انه الكل كان كيقول c'est le moment باش ربحوا Champions League. كان عارف انه المغرب كامل، surtout الجمهور ديال les FAR معولين عليهم. هادشي اللي خلانا تكون ضغط كبير على اللعابه كاملين، y compris حريمات اللي مولفين متعودين انه حريمات كيكون الضغط على الجيش هو اللي كيشد الكره، هو اللي كيغامر، هو اللي كيلعبها، هو اللي كي temporiser. البارح ما شفناش هادشي من الحريمات عز الدين. اسمع لي يا كريم، خصنا غير نكون باش ما نحملولوش هاد حريمات. تيبان حريمات وتنعرفوا حنا حريمات mais تيلعب 8 اما 10، بين 8 ولا 10. حريمات مني مشى الناجي ما حاولناش نديروه dans les bonnes conditions، زدناه هبطناه بدرجه. c'est pas un sentinelle حريمات، c'est pas un sentinelle حريمات. حريمات تعداو عليه الجيش الملكي من عطاوه هذيك ال poste. غادي نقولوا، غادي نهضروا على كتعيطوا له على ايتور خان. ايتور خان علاش لعب مزيان البارح؟ parce que خدا ال poste ديال حريمات. حريمات هو اللي تيلعب تما. في الحقيقة كانوا خصهم يديروا له واحد اللي تيكون sentinelle قدامه. البارح المنظومة كلها، الجيش بحال اللي لعبها غير بتسعود وشي شويه، حيت بحال c'est pas un vrai avant-centre وحريمات c'est pas un 6. mais تجي تلعب Champions League، راك يمكن لك تلعب بالبطولة هكا، واني في ال Champions League راه خصك تكون حريفي في واحد ال poste، خصك تكون حريفي في واحد ال poste. donc كيف حنا انا الفرقة نتاعنا البارح بحال اللي لعبها بواحد الجوج ناقصين. واخا انا قلت لك فحلي مسكين راه دار ال maximum، فحلي راه تقاتل دابز، mais c'est pas un avant-centre pur، mais c'est pas un avant-centre اللي غادي bloquer لك deux défenseurs. حريمات ما يمكنلوش يمشي يبقى يجيبها من اللور ويلعبها. d'accord. زهير، حريمات، علاش حريمات ما كانش هو حريمات اللي كنعرف في الماتش البارح؟ انا نقول لك بواحد الطريقة اخرى ما تبانش. كيف قال لك عز الدين، قال لك حريمات خصو يكون 10. عرفتي شكون اللي كان مع حريمات بعدا؟ اول حاجة الدراك. شوف لعاب اللي ضاعت فيه الجيش الملكي. انا غنزيدك، لا لا، خليك بس عز الدين، انا غنزيدك اكثر من هكا. الفحلي وهذا ودار، انا ال point noir البارح اللي بانت لي كل شيء زوينة انا هي la gauche، هي سميتو. كارنيرو. لا لا لا. حمودان. حمودان هو النقطة السوداء البارح ديال الجيش الملكي. انا ما عجبنيش البارح. انا غنهضر معاك، غنقول لك سميتو، لان حريمات ولا الدراك ولا يمتى تيكونوا forts في الجيش الملكي هي الوقت اللي كيطلع لك ال bloc وتيكونوا في ذاك النص ديال ال terrain ديال الفرقة الاخرى، ويشد الكره باش ي temporiser ويبقاو يلعبوا ويتسناو l'attaquant يخرج يلعب. اي كره شدها من يبدا الماتش حتى الدقيقة 65 اللي غيجي فيها، ماشي 65، 63، 65، من غيجي البيلانتي الثاني، عاد حمودان فاق شوية وبدل le jeu ديالو، لان داك le joueur، داك l'arrière droit اللي لعب معاه لعب ماشي ذكي، ذكي بزاف. ال point fort ديالو فين هو؟ غيمشي وغيجي، عارف راسك واخا غتفوت بواحد 2 متر غيجيبك. غيجيبك. تيصدعك دائما، ما كيخليكش تدخل l'axe. انت كره ما درتي هكا ودخلتي، راه وحده دخل بها مني مشى. علاش ولا كيميل تما بزاف؟ فحلي. فحلي راه هو اللي عاونو. Techniquement احسن محمود. احسن منه. انا كنشوف نهار جيت هنا كريم، ملي قلت لك غنلعب بثلاثة وغنلعب بازيت على l'axe بالضبط، راه تما في كاين point faible ديال ساندونس. لاحظ غير الكره ملي كيشدوها هما في circulation راه كاع. انا ما فهمتش سانتوس البارح، والله ما فهمت. شوف. حيد سليم، حيد سليم اخويا، وطيح ايتورخان في ال couloir، وطيح الفحلي في ال couloir، وخرج حمودان ودخل deux attaquants ولعب 4-2-4. مالك اصاحبي؟ شوف. مالك اصاحبي غادي تتعصب فينا؟ مالك؟ هذه في الدقيقة 60 خصو يدير، في الدقيقة 60 خصو يديرها، لان حمودان شنو سمع كان كيسد عليه بالعاني هكا لداخل باش ما يدخلش وكيخليه يمشي. ملي كيمشي اش كيدير الاخر؟ باقي ما وصل حتى attaquant ما كيوصل، كيدير ال centrage باليسريه، راه كيلوح حالهم تيعطيها لهم. الوقت اللي فاق وبينيترا ودخل الوسط، راه ضرب الكره اللي طلق الجول وجا فيها بيلانتي. ومني مشى الفحلي تما راه عطى واحد ال passe. علاش؟ ملي كتدخل انت droitier واخا في ailier gauche، راه غتمشي ضروري وغتسترجع على الاقل. كاع عطاك l'espace، مشيتي ما درت حتى شي كره اللي دخل بها، زاد ودخل قدام ذاك اللاعب باش يخليه وراه، كيخليه معاه في la course، كيديها ليه. عز الدين، كاين اللي كيعيب دابا وكيقول دابا بانه les FAR ناقصها profondeur في le banc de touche. المشكل ديال les FAR هو la profondeur ديال le banc de touche. واش متفق مع الطرح ou pas؟ شوف، يمكن لي نتفق ويمكن لي نلقى لها الحل. انا كمدرب خصني نلقى لها الحل، surtout بحال تنقول لك ملي تلعبوا Champions League. انا كيفاش نلقى لك الحل باش تكون عندي une profondeur؟ C'est-à-dire que منين ندور نلقى شكون هاد سميتو، وانا خصني نكون موجد لها. الا لعبنا بواحد الطريقة باش نريزيرفي واحد deux postes نخليهم على برا، parce que الا شفت راسي خاسر ب1-0 اللي هي واحد كي تيقولوا له واحد النتيجة اللي صعيبة بزاف، هذه نلعب 4-4-2. 4-4-2 علاش؟ Premièrement غادي نعاون، غادي نزيد مبمبا، نديرو قدام كتعيطوا له حريمات واي ترخان وواحد اخر. Bon، دابا هكا بزربه je suis en train de réfléchir. وفي l'attaque غادي ندير خابه وندير معاه فحلي. هذه اللعبة انا هكا علاش؟ Parce que ديك الساعة ما غادي ندور غادي نلقى سليم وحمودان مازالين كاينين تما، j'ai encore وعندي بوريكا تا هو. Donc انا هادي نعطي، انا كمدرب غادي نعطي la profondeur le banc de touche. Mais الا خليتي بوريكا وخابه ما تعطيش la profondeur le banc de touche نتاعك. C'est des attaquants de pointe، c'est pas la même chose. فهمت؟ واش فهمتيني شنو بغيت نقول لك كريم؟ فهمتيني؟ انا كان يمكن لي كان ندير un autre arrière droit بلاص باش وندير باش milieu terrain، نديرو تا هو يعاون parce que عنده les spécificités. Mais ما تيكونش عندك la profondeur de banc de touche، effectivement بحال اللي تيقولوا الناس، خاصك انت تصنعو. خصني نلقى حل، خصني نلقى حل، خصني نلقى حل. خصك تلقى الحلول. علاش arrière droit البارح تما نديرو arrière droit ديال شي واحد اخر، ما نعرف، ونديرو مبمبا وندير، شوف، مبمبا وباش وكتعيطوا له وايتور خان وحريمات و deux attaquants de pointe، نخلي خابا يتقاتل ونخلي سميتو كتعيطوا له avec la projection bien sûr ديال ايتور خان. 4-4-2. 4-4-2. شوف، عندك باش ومبامبا تيشدوا الطريق باش 1-0 صعيبة علينا باش يشدوا لي الطريق ويلعبوا معنا، ونخلي حريمات هو وايتور خان يكونوا en projection، des joueurs de projection، ونخلي خابا باش الا سونترينا، il faut centrer، parce que حنا les ailiers نتاعنا اللي لعبنا البارح، les ailiers باش يمشيو يقصدوا غير البيلانتي، ما تيسونطريوش. لما هادي سونطريو ما كاين حتى شي واحد. الحاجة الوحيدة اللي كانت عندهم زوينة هي كانوا تيمشيو يقصدوا وربما يمشي يقيسهم شي واحد. راه كان واحد عزدين، راه كان واحد اللي كيقصد، راه هو الفحلي، راه ما قصدوش. راه كون قصد حموداني جوج بيلانتيات اخرين. ادخل سليم تا هو. لا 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 لا، مطيحوا هذيك مشى سرقه. علاش؟ انا قلت لك نهار الماتش، قبل من الماتش قلت لك انا سليم غنقربوا، غنديروا 10، غنقربوا ال carré، حتى ديك الحراميات ديالو وداصر في هاد الحويجات. لا لا. لا، خليك عزدين، قلتي الفكرة ديالك، انا معاك، انا جاي. قلتي l'attaquant حبسوا، راه شوف، راه نعاودوا الماتش، سير عاودوا، نبقى نعاودوا انا وياك كيما بغيتي اسي عز الدين. راه ما كانش شي danger. شوف، راه ما كانوش les attaquants ديال سان داونز دايرين شي حاجه. ما كانوش les attaquants ديال سان داونز مالهم؟ راه ما كانوش شي حاجه، كيف كتقول انت، راه بلا ما نلعب arrière droit تما غنبدل انا كاع le système، تما غنبدلو نخليها ثلاثه، لان الوادني زهير داك التسعود ديالو ما كيطلع حتى ال troisième étage، كيحطها بصدرو. كيطلع، اسمع كريم، كريم كيطلع، كريم كيطلع كيحطها، قلتي بصدرو سميتو كريم. ما خسر حتى شي duel. خليني معاك كريم، خليني دابا كنقول انا الفكرة ديالي. تفضل تفضل. الوقت اللي les FAR كانوا حابسين ال milieu terrain، خلوهم على défense كيلعبوا تما وكيضربوا طويل، داو شي كره، خداو شي كره، كاملين مشاو للظهر كيكوفريو عند الدراري، وكياخذها سميتو تاكناوتي. حتى كره اللي لعبوا طويل بانوا ضعاف، ملي كيلعبوا طويل بانوا ضعاف كريم. الوقت اللي كيطلع ال milieu terrain عند les attaquants ديالهم كيبان لك مفاهمين 100%. انا نعطيك فاش، واش كاين شي كره اللي لعبوها كاع ما كيشوف صاحبو، كيلعبوا ب déviation، ها فاهمين بعضياتهم، حافظين بعضياتهم. يعني انت من كنتي حابس ال milieu، انا نعطيها لك كريم، من الدقيقة 15 حتى الدقيقة 38 باش جاك بيلانتي، راه الجيش راه ما خداتش شي كره، راه الصندوس اللي عطاوك الكواري راه صدقوهم عليك في النص ديال ال terrain. ما فهمتش علاش ما لعبش الجيش على الاخطاء ديال سان داونز. راه هذاك هو المشكل. حيت سان داونز كيغلطوا. حيت جيتي باني كيغلطوا. حيت جيتي كريم، انا نرجع، حيت جيتي من الاول انت باني على بيت، حيت ملي تماركا البيت اللعابه ديال الجيش، شوف بعدا واحد الشيء ما هذه ما كايناش، هذه راه حتى كتسالي الماتش تبدا تقلب وتصفق. انتم كامل وقفتوا بديتوا كتحتفلوا، صافي بانكم صافي الناس ربحتيهم، عطيتي الناس الوقت. انا نزيدك كريم، هذاك الوقت اللي تماركا فيه البيت احسن وقت تعاود تزيد تماركي فيه الثاني والثالث. غنزيد نخلي ما درتي الطوبيس، رجعتي سديتي، ما درتي، بقيتي واقف في الوسط ووليتي واقف بحال les mannequins كيشدوا. هي فاش شد هذاك في ال milieu terrain وشدها وضربها عند الفوق، ضربها غير الفوق، شدها الاخر عاوتاني بالصدر، درتي واحد، رجعتي عطيتي واحد طونداري باش دار مشى. كريم، الناس كانوا كيصدقوا عليك les passes كنتي غتاخذهم، وانا غنعطيك بها، نعطيك وحده وقعت في الماتش وشوفها، كره غيدوها في milieu terrain، شدها حمودان، بدل ما يلعب الفحلي في la gauche ويتم غادي مدرم وسط هذوك الربعه. عقلتي على هذه اللقطة هذه؟ مورا كان باقي 1-0. اييه. كريم، راه كنقول لك راه الناس غيصدقوا عليك، الناس واخا تيلعبوا تقال، ولا لاحظتيها دائما l'arrière gauche، l'arrière droit كانوا exprès تيخرجوا لك في داكشي باش يمشيو في الجناب، ما كيبغوهمش يبينيتريو ويدخلوا في l'axe، لان اللعابه هذوك واخا هكا تيلعبوا في رجليهم ولكن تقال. ولكن il faut avouer quand même عزني بانه سان داونز مزيانين techniquement، tactiquement. مزيانين كريم. فرقه فرقه. كنكونوا واقعيين. فرقه فرقه. شوف انت كتبان لك، شوف انا كتبان لي، شوف. سهلنا عليهم الماتش، المدرب نتاعهم راه فهمتيني، راه زعما راه تعرف شنو يدير، عارف بان الجيش الملكي تمشي sur les côtés، عارف هذه هي الطريقة ديال الجيش الملكي، ما كاينش شي حاجة واحدة اخرى. ولكن اش تيقول؟ اولي هادو دايرين des ailiers وما عطينيش، ما دايرينش avant-centre، وتيسهلوا عليا انا هذا الشيء، سهلوا عليا. اش تيقول للاخرين؟ تيقول لهم ديروا لهم des prises à deux باش ما يدخلش، ولا الحاجة الوحيدة هي عندكم ديروا بيلانتي، عندكم ديروا penalty، parce que سليم ما عنده ما يدير، ما تيسونطريش، تدخل بالكرة لمن تسونطري؟ حمودان تنعاقبوا حمودان دابا. la seule solution اللي كانت عند حمودان هو percuter، هو ال one to one يدخل بالكره، ما عندوش لمن غادي يعطي الكره، ما كاين حتى واحد في الوسط. حريمه ما تقدرش يطلع parce que معطل بزاف، عطينو تلعب سته. ايتور خان مسكين عيا ما يتقاتل تما بوحدو، راه c'est pas possible، راك لاعب à contre nature avec les joueurs اللي عندك، ما عرفش ياخذ منهم الحاجات الزوينة وكيفاش يلعبهم، وشي وحدين يجلسهم يدير لهم deuxième cartouche. هادشي اللي ما فهمتش انا. mauvaise gestion ديال مدرب الجيش، il a mal géré son match. كريم. جا نهار العرس وفرتك الحفله. شوف كريم. كان عندك كونتوش مجهد يمكن لك تقول عندك ماتش نجرب بعد نغير. انا والله ضد هذيك ديال، شوف هذيك ديال ال banc. انت ما متفقش مع؟ انا والله ما متفق، عندهم احسن banc touche كريم، حيت عاود شوف عز الدين، ال banc touche اللي كيضعف، اي مدرب كيضعف ال banc touche ديالو هو براسو، حيت بزاف ديال الماتش كيدوروا ما كتدخلش. راه كانت واحد الوقيته راه كتشوف فراقي في المغرب، ما بغيتش نبقى نسمي، banc touche كل ماتش وكتعاود تدخل لعبه. لا ولكن عاوتاني faut avouer عاوتاني. والله ما عندهم. شوف. شوف خويا، الجيش فيما كيدوروا l'effectif ما كيربحوش حتى في البطوله. فيما كيدوروا ما كيربحوش، ما ربحوش في اكادير 3-2 ها. تدخلوا les titulaires في deuxième mi-temps. تدخلوا les titulaires. تدخلوا les titulaires في deuxième mi-temps، نعاودوا الماتش. كريم. شنو هما؟ بلاتي نشوفوا les changements اللي داروا. كريم. نشوفوا les changements اللي داروا دابا، ما بعيداتش. جوج première mi-temps. دابا ما بعيد والو. خليك انت كتقلب تما وانا غنهضر معاك. ما فار. اللي كتقول تفضل تفضل. اللي كتقول انت. سميتو حريمات يجي معطل. deuxième mi-temps. عارف؟ deuxième mi-temps باش les FAR رجعوا في الماتش وربحوا. زيد. دخل حريمات، دخل حمودان، دخل فحلي ودخل باش. شحال ماركاو الاولين؟ شحال ماركاو الثانيين؟ دابا شحال الاول وشحال الثاني؟ باش معاك. ربحوا الجيش دخلوا les titulaires، ربحوا ب un geste ديال الحريمات، ضربه في ال carré، جاب بينات. جا بينالتي. السلام عليكم. داك السلام. خفيه شحال ماركا؟ فين؟ ما ماركاش خفيه في البيت الاولاني، البيت الثاني. ماركا جوج. اه ماركا. ماركا جوج et après اذا هذا ماشي changement. après هذا ولكن ماشي العاب ديال راه البونشوش. تما كانوا ماركاو جوج اصاحبي. شوف شوف، ما تبقاش تغلط شي حوايج. لا، ما كنغلطش، كنقول واقع. شي انا الواقع هو ملي طحت في هذا الواقع، ملي طحت في هذا الواقع كريم، شي هذا الماتش هذا هو اللي كيبني مدرب ولا كيريب مدرب؟ اسمح لي يا اخويا، نجيو الصراحه، نجيو الواقع. حنا كندوي دابا صافي، اللي طلع عطاو في ال Champions League. هو اللي كيبني مدرب، الله هو اللي يخليك. كيبني زهير. مدرب. زهير. خالي كريم، زهير. ما تقاطعنيش دابا. لا، ما كنقاطعكش، حنا كندويو كنناقشوا المكسب ديال فريق الجيش الملكي avec كاع من الاحترامات اللي كنحترمهم، ولكن وكنحترم كاع اللعابه ديال الجيش، ولكن راه كان كيبان بانه الجيش كتلعب بلا attaquant. الجيش ما عندهاش تسعود. هما كيلعبوا. داز ماركا، لا ما فينا ما كيلعبوا، ما كيلعبوش. افكار دي، شوف شوف. ما كيلعبوش التسعود هو اللي عندهم. حنا كان شوف واحد اسمح الوقيته لي راه عاوتاني. كان شوف شوف، كان عندنا ونقول تسعود وما اللي كاين، كنلعبوش الواقع بيه. اللي كاين. كريم كريم، خلينا نوصلوا واحد الفكره. تقبل، بغيتي تكعكع. بغيتي نبقاو نديرو هادشي ديال الحلقه، نبقاو نغوتو؟ ماشي الحلقه، ماشي خلينا الحلقه. نوصلوا كندوي شنو اللي معاك. كاين. كندوي انا غندوي معاك. معاك. دابا شكون التسعود ديال les FAR؟ كيفاش كنت؟ شكون التسعود ديال les FAR اللي لعبوا به هذا العام؟ شكون؟ راه منظومة ديال دابا ما المدرب. تقولش يا منظومه، الله يرحم لك الوالدين. عندهم جوج تسعودات كاين. شكون هما؟ جوج تسعودات. شكون هما؟ عندهم سميتو بوريغات. زيد بوريغا. وعندهم كيلعبوا. دابا اش كتقول؟ ما عندهمش تسعود؟ عندهم جوج تسعود. دابا واش كيلعبوا؟ فحلي ما كانش كيلعب تسعود، دابا ما كتلعبوش تسعود مدرب. فحلي ماشي تسعود، فحلي ailier يا صاحبي. كون كان عندي تسعود مزيان بحال هالاند غنلعب فحالي بلاص حمودان. غوارديولا ملي كان واسمح كيلعب لي. في الاول بلا attaquant. والله يهديك أصاحبي، حيت ما كانش هالاند. شوف شوف، تصنت. فاش جا هالاند تسعود ديال بصح كنلعب تسعود ديال بصح. كيلعبوا تسعود انت أيوا ما صافي. ازوير، الله يهديك ازوير، واش تقارن غوارديولا مع انت؟ شوف شوف، عز الدين عز الدين، انا ما غنقارن حتى شي واحد. دابا نتوما كتهضروا، وصلوا افكاركم كما بغيتوا، انا غنستوبي افكار ديالي. علاش لا؟ لا، علاش؟ لا، حنا حيت ناقش انت ملي الأفكار. كتقول نقطة الضوء حمودا وتيريتي في حليمات وتيريتي في ذاك ال milieu، انا غنجيك من الاخر نقول لك شنو؟ انت ملي غادي ديك الكره خسرنا la bataille des milieux terrain، تقول العكس. كان قدامي الماتش وانا غنوريك. دابا واش ربحنا la bataille des milieux terrain؟ خسرتي بحويجات، انا نقول لك خسرتي بحويجات. صافي خسرناها. اللي بان لك انت مزياني. خسرناها. بان لك كل كره شده قصد، كتبان لك انت مزيانه، فهمت؟ ما خسرناش، ما خسرناش، بعدا راه حنا غير تعادلنا. لا لا، خسرنا en aller-retour، خسرنا. راه خسرتي، شوف. oui. شوف، خسرنا شوف، 2-1 en aller-retour. شوف شوف شوف. première. احسن فرقه دابا دي بطوله ودي championnat ودي كاس راه هي les FAR. ونقولها لك دابا كريم، احسن فرقه وتشد الفراقي غتسلخهم كاملين. زهير زهير. عز الدين، شوف عز الدين. خليني دابا خلي ناقش الفكرة ديالك. وصلت انا الفكرة ديالي. وقلت الفكرة ديالك زوين. عندك الحق، عندك الحق. شنو دير؟ الفكره، شنو الفكره؟ كملت انا الفكرة ديال الحليمات. باش ما كيوصلوش باش يلعبوا تما. الكوار اللي شديتهم كتمشي بهم، كيقول لك لا، تيمشي ما كيلقاش لمن centrer. انت ملي ما كتلقاش لمن غتسونطري، راه غتمشي ك ailier وكنتي مزيان، راه غتمشي بها حتى تما، غتطلع ال bloc وغترجع وتما جا وغترجع بالكرة وغيطلع ال bloc ديالك وغتلعب باش نديرو ديك اللي نشدوها ونطومبوريزيو اللعب ونخليوها عندنا. راه من الحويجات اللي لعبتهم انا في l'attaque placée كريم، وراه كتشوف كيف كان، ما نقولوش على اللعابه، راه كتشوف غوارديولا كيدير دوك جوج جناب، كيشد هذاك دوك غادي بجوج، كيديهم ثاني كيوصلهم حتى لل corner. كيرجع. كيرجع باش يطلع ال bloc. وما يمكنش حليمات وصل ال carré 18 ريكيبيرا، راه ماشي السيد عنده موتور ويعاود يديماري يوصل. راه انت كتضيع بالزربه، امتى غيوصل هذا ال bloc؟ راه انت ما كنتيش ذكي، امتى غيوصل هذا ال bloc؟ كاين ما كندوي معاك، شوف، كندوي انا بالصباط والكره، ما نبقاش ندوي بديك الهضره. انت هلكتي اي كره بغيت تمشي بها. تكون صائب في الفكرة ديالك. صائب انا مع راسي. صائب، لان الجيش فين كيكونوا قويين وكي سميتو هو من كيطلع ال bloc كامل كيشد باش يوشدوا ديك الكره يزيدوا les ailes. اسي تفضل. لا لا، اسي زهير، هضر لي في البطولة وهضر لي في ال Champions League. نهضر لك في كل شيء، حيت كره واحده، منظومة واحده. لا لا، ماشي منظومة واحده. لا، منظومة واحده، لان mentalement انا دائما تنقولها ودائما. دابا خلينا نهضروا شويه. mentalement هي المشكل اللي عندنا، صافي. صافي ساليتي. تفضل عزيزي، تفضل. d'accord، اسمعني، Champions League ça n'a rien à voir. انا دابا ملي تنسمع زهير تيجيب لي الله بلا ال milieu terrain سان داونز ما كانوش، كانوا مسافرين وقيله. اه، كانوا مسافرين. كانوا تيتساراو. هذاك البورتوغي وهذاك سميتو. هذاك البورتوغي هو الضعيف فيهم قبل ما تجبدو. سالينا كريم. راه دار changement دقيقة مع première mi-temps، دار changement. علاش دخل داك milieu terrain، داك 10؟ بلا ما كانوا تجبدوا. والله يا كريم لا. بلاتي، علاش دخلوا سي زهير؟ وعلاش دخلوا؟ يلا. يلا شنو؟ حيت ما كان كانوش كيخرجوا بالكره، الاخرين ما كيزيدوش عاد les attaquants ديالهم، ما كانوش كيخرجوا بها. لا لا، هذاك سانتوس هذاك بحال كبر عليه الماتش، فهمتيني؟ والله. ال terrain عامر وشي داخل. سيرينا كريم ما وقع. داخ. قلت لك mentalement. عندك الواحد اللي كان فيهم مزيان بزاف وهذاك ماتيوس. اه، تفرجنا في الماتش وعاودنا بالليل. هذاك راه هذاك وعاودنا ال forme بلا عنده stress. ونحا معلم هذاك. كريم. خلي السيد يدوي. اسهل finale. يقطع. يلا. عز الدين. خليه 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 خليه. لا والله يزدوا عز الدين، صافي. لا لا والله. انت لاباس الابيض، لا الله. عامر باغي يقول بزاف. لا، ما باغيش نقول، والله ما باغي نقول. عرفتي علاش؟ حيت كنشوفوا شي حويجات راه خسرنا بهم غير سير سي عزيز. لا لا والله غير كمل زيرو، حق الله، والله ما زعما y a pas de problème. انا خسرنا الدراري زعما الصراحه، خسرنا، on a perdu le match حيت on était à côté de la plaque. جينا حتى نهار ال finale وكنا à côté، la majorité ديال اللعابه ديالنا كانوا à côté de la plaque. Oui عز الدين. اسمع سي كريم، كون نجيو نديروا الفراقي بجوج في la balance، غتلقى وحده متفوقه على الاخرى footballistiquement وبال banc de touche وبلي بغيتي، هي سان داونز. ما نكونوا واقعيين، ولكن كان عندنا الامكانيات باش نزيدوا ونمشيو نربحوا، واخا ديك البيت ديال 1-0 صعيب، ولكن ملي تجي وتعطي كل شيء وتبين اللعب نتاعك وكل شيء باين، وما تجيش بواحد المفاجاة وما تجيش بواحد الحاجة بلا كيفاش ندير باش ديك 1-0 نماركي انا غير واحد ونديهم ال prolongation، ما نمشي البيلانتيات، parce que خصك دير بزاف ديال les scénarios في راسك. خصني نلقى الحل. شنو هي؟ بحال اللي قلنا ال banc de touche ندور، خصني نلقى شي باش نبدل شكون اللي سميتو. واش ندخل الجهد نتاعي كله بدقة واحدة ومن بعد نتحصل؟ لا، غادي نحاول نميزن باش ما يماركيوش عليا دغيا، باش انا نمشي نماركي بواحد الوقيته. donc خصني ناسوري مزيان le milieu terrain، وخصني هذاك السيد اللي تيلعب لي الكره، اللي انا تيبان لي تيلعب لي الكره، ورحنا هاد الايامات كلهم تكربسين عليه، ما نعرف حتى واقيلا البلاصة نتاعو في l'équipe nationale تمشي، هو حريمات. ما يمكنلكش تلعبوا نمره 6، راه ما عندوش المؤهلات باش يلعب 6. راه هذاك الوليد خصو يلعب يزيد القدام، والناس كلهم طاحوا عليه وكلهم هبطوا عليه. c'est normal، ما يمكنلكش اصاحبي تلعب تما بحال كون نجيو نهضروا اش دار، غير مقاتله تقاتل مسكين، وانني واقيلا كل لعب الي كره لعب 10 خطرات خير، c'est possible، parce que هادي يكون في l'élément تاعو، غادي يعرف كيفاش يدير. les arrières latéraux الاخرين لقاو القضية بخير، قال لهم l'entraîneur شدوا لي ديك المدار هذه، بغاو يدوزوا من تما، و la couverture ديال chaque arrière central من هنا ومن هنا تيعاون صاحبو. هادشي اللي داروا، زعما سهلنا عليهم الماتش، واخا كان الماتش صعيب و match difficile وعلى شوية وكانوا يمكن لهم يربحوا. peut-être كون ماركينا البيت الثاني بالبيلانتي، غتبقى ديك الربع ساعة التاليه، ما ديك 12 دقيقة التالية ماشي حاجه، مع الحماس للجمهور مع هادي ومع هادي، peut-être كان يمكننا نماركيو الثالث. mais ما خديناش الماتش comme il faut، ما خديناش الماتش. les cartons jaunes بكري، تتلعب بال frein à main، يا حريمات يا الوادني وباش وديك الشيء، زعما تخربقات القضيه، والمدرب ما عرفش كيفاش يصلح. درنا بزاف ديال ال déchets البارح، بزاف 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 ديال ال déchets ديال اللعابه ديال les FAR. ما يمكنش شحال ديال ال déchets البارح صاحبي. كانوا surexcités الدراري ديال les FAR. كاينه motivation، كاينه l'excitation. الدراري كانوا بزاف بزاف، ما حسيتش بهم في 90 minutes انهم حطوا الكره الارض. ما حسيتش بها. انا كنتفرج الماتش، ما حسيتش بهم انه le leader اللي خصو يدير normalement c'est حريمات اللي خصو يدير الدراري، c'est التكناوتي اللي مولف finale Champions League. عاود. دراري oh، qu'est-ce qui se passe؟ رابحين، calme، مازال mi-temps. علاش كنتجاريو؟ علاش غادي معاهم في ال rythme؟ علاش مشينا معاهم في ال rythme؟ علاش ما عطيناهمش بالون وخليناهم يغلطوا في milieu terrain باش ناخذوا en transition rapide؟ عندنا لعابه rapides، ولكن هادشي ماشي انا خصني نديرو، خصو يديرو مدرب. خصو يديرو. ماشي خصو يديرو مدرب، خص les leaders يدويو، ينوضوا يدويو. خصو يديرو، شوف، يديروا حتى اللعابه اللي كبار. انا شوف واحد ما يمكنش كارتيرو، ياك داك l'arrière gauche؟ تو كارنيرو. تو كارنيرو، تو كارنيرو، علاش مالو ملي كيشدها تيقلب؟ علاش ما يشداش هذاك الوادني وهذوك؟ واحد اللحظة ملي كاع لاعبين شدوا، عفط على البالون، اسيدي خرج، اجي خلي عندنا شي مورا البيت. جو خذوها. شي مورا البيت ديال 1-0. كريم، شوف شوف، حنا تعادلنا، الوقت شحال باقا؟ باقا 10 دقائق. نجرو. هادشي باش كاينين شي لعابه دازو في المغرب. نهبطوا ال vestiaire، on respire، on récupère. غنرجعوا داكشي، ديك كضحكوا بها ديال هولي، غنلعبوا بديك هولي هولي. حنا كنريكوبيريو، لان لعابات الجيش في 20 دقيقة الاولى راه تنفخوا. راه ماشي تنفخوا physiquement، تنفخوا بال stress بسميتو، واحد اللحظة كيبان لك صفارو صفارو. صفارو. الله يحسن العوان. لان علاش كاين شو مورا les buts كريم تما في الجيش، كنقول لك جات انا شفتهم تما، عرفتهم جايين بانين على بيت واحد. شي حتى فاش encaissينا، حتى فاش encaissات الجيش، راه مازال قدام 45 minutes اصاحبي، بشوية علينا بشوية علينا. سالات mi-temps. وغادي نماركيو، غنوصلوا بشوية علينا. هادو هما الحويجات. Mais bon، ما كتبش الله، ان شاء الله pourquoi pas la saison prochaine الى les FAR تكاليفات la Champions League، علاش لا؟ mais كان عام ديال الحصيده كريم، كان هذا العام ديال الحصيد. malheureusement مازال بطوله، مازال يكون يدخل، مازال. انا نعطيك واحد التعقيبات، غنساليو. انا نعطيك واحد التعقيبات. اول نقطة بعدا هي سميتو، هي حريمات نهار مشى l'équipe nationale وغادي الدري غادي عادي normal بلا ما يدوي شي واحد يقول شي حاجه، لانه ملي مشاو تبدل ال système، شنو بغى منه المدرب؟ هي ولا كيلعب le style de jeu ديالو، راه عادي. هذه ال forme اللي وقعت للدري. ثاني نقطة كريم، نقول لك باش لا لا لا، نقطة خصها تقال لان هذه في الصالح جات من الاخر. شنو؟ باش تقول لي عام ديال الحصيد، راه عام ديال الحصيد راه باقي فيه بطوله وباقي فيه كاس العرش كريم. راه شحال من واحد خسر finale، راه ساندوس ما دواش 10 سنين. دابا وصلتي لل finale، بني فرقه وصوب ودي championnat ودي وباقي دير finale اخر، ماشي finale لقيتها بعد 40 عام، تريب لك خدمة كبيره. خسرتي ال finale. oui. بان لي تا l'arbitre نقطه. لعب واحد الدور اللي ضد الجيش الملكي، parce que انا كان تيبان لي متى تكون الجيش الملكي في واحد la phase ascendante، طالعه مزيان وهاجمه وبخير، ويجيك البيلانتي وباين بلاص ما يصفر دغيا دغيا، تيوقف واحد 4 دقائق ما 5 دقائق، كيفشلك كاع، كيفشلك. حكم البارح ما عندوش نقطة ايجابيه، انا les décisions كلها الفار اللي صح عاملين. انا نقيط. Les amis، les amis، les amis، s'il vous plaît، s'il vous plaît، les amis. لا، حكم صفر نهاية المقابله. غنختموا ب اسبانيا حطوا la liste finale ديال la Coupe du Monde، aucun joueur من ريال مدريد في المنتخب الوطني الاسباني، في حين 8 لعابه، 8 لعابه ديال البارسا.